شوف الزحمة، شوف شوف. Parking ما محصل انا parking، جالس انتظر لما طلعوا من داخل بعدين. يا ابوي انا ما مسؤول parking ات، لا تنازعني. انت هذا فهد ما يبيع لنا. يا ابوي بتقطع علينا رزق. ايه صح بعد، صح يبيع، لا يبيع يبيع يبيع. الكرامة سنتر. إيه؟ فرع المويجعي. اكتب في Google Map مرة بيجيبك للمحل. فرع اللي في العين؟ اللي في العين. ايه حنصير البريمي. شايف هالباركنات؟ ها عندهم نعم. باركنات قدام وشايف نعم. باركنات في الخلف بالمجان الباركنات. ها يا سلام. وعندهم طول بعمرك خصم على الفاتورة، اي واحد يجي من طرفنا ليه خصم؟ 10%. ما إذا من تخلص ماخذ اغراضك استلم تفضل. خصم 10%. يا سلام سلام. لين تاريخ 10/11 هذا الخصم 10%. يستاهل والله. ووصول احدث الملابس الشتوية حق البرد. الرجاليه والنسائيه والاطفال. يا سلام. نصير داخل ناخذ لعبة. يلا سير. شوف الزحمة، شوف. فهد يبيعوا ايادي. قفازه. قفازات؟ كيف هذه؟ ايادي هذه ولا؟ على كم؟ 4 دراهم. على 4 دراهم. شوف شوف. الحبتين انواع واشكال. هي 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 مرة رغم رغم مال الراس على 5 دراهم. على 5 دراهم. اي وصل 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 ملابس الشتاء، وصلت وصلت. شوف على كم؟ على 11 درهم. يا سلام. على كم؟ على 8 دراهم. على 8 دراهم. على 5 دراهم. على 5 دراهم الكميم. يا سلام. اغراض الشتاء كلها بتحصلوها موجودة. اتوقع على كم؟ على 5 دراهم. على 5 دراهم. يا سلام. وهاي السلة كامل على 5 دراهم. على 5. بغيت الجاكيتات هنا. شوف هذا وصول احدث الموديلات الجديدة للشتاء. نعم. فرو طيب. فرو. وشركه طيبة زارا. زارا. ماركة معروفة. زارا. هذا على كم؟ زارا. على 55. على 55 وعليك خصم عند الفاتورة 10%. سلام. روح. هذا بغيت الجاكيتات هنا. سلام. جاكيتات للمدارس. هذا خاصة للمدارس ها؟ اي نعم. ما يلبسون غير حق المدارس. وين حق المدارس؟ حق الاوادم. نقول المدارس ما يلبسون طابوق، وين يلبس؟ وترى بالمدارس من يدخل؟ انزين المدارس طابوق كيف يلبس؟ هذه جاكيتات المدارس. حق المدارس. انواع واشكال موجودة. حق المدارس؟ متاكدين؟ على حق من؟ هم كاتبينها. كاتبين جاكيتات المدارس. ايه جاكيتات حق المدارس. زين فهد ما عليك منهم، مدارس طابوق وين يلبس؟ هاي يلبسون الاوادم. شوف على كم؟ اولادكم يقول لهم على كم؟ عيالكم. على 29 درهم. 29 درهم. وانواع وايد موجودة من الجاكيتات وكل المقاسات تحصلها موجودة. يا سلام. شوف الموديلات، هاي موديلات شتوية للبنوتات الصغار. نعم. موديلات جديدة توها نازله في الكرامة سنتر. الحق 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 ما تلحق. الحق قبل ما يخلص الشتاء. لا لا خلي الشتاء بعده تو بادي. يا سلام. شوف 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 على كم؟ شوف الاسعار. على طول بعمرك على 25 درهم ولك خصم عند الفاتورة 10% بعد. يعني كم بتستوي هاي؟ 15 درهم. 15 درهم. ولا بعد. شوف شوف انواع واشكال موديلات بتحصلوها موجودة للاطفال خاصة بالشتاء. يا سلام. سلام. جاكيتات للمدارس. طيب موجودة في طيب. انا الدام فقيرة وانت بهتير بعد. ها في طيب عطينا وش عندك؟ هذا كله جاكيت جديد. يا. 29. انت لازم جديد عاوز تجيبه قديم تبيعه. هذا جديد. انت عارف انه شوف هذه تشكيلات جديدة بالجاكيتات توها واصله، بغيت للاولاد الصغار للكبار. شوف الاسعار على كم هذه؟ 29 25. 25. هذه الصفة من 25 ل 35. اشكال والوان. شوف ان بغيت الاحمر شيء. وان بغيت الاسود. انت عور ويش هذا اسود ذي. وان بغيت هذا أحمر. وان بغيت الازرق. هي الازرق موجود. شوف الوان. وهذا الوان واشكال. هذا خاص للبنات. ها شوف. ها يا سلام سلم. ايه ورده فيه هنا. ايه يا سلام. ها بغيت الوردي. ها مرة هذا شوفوا عندك طول لي بعمرك. هذا رف كامل خاص بالجاكيتات النسائية والرجاليه والاطفال بتحصلوها هنا موجود. شوف الالوان. مكان واحد. شوف والاسعار متفاوتة من 25 ل 35 درهم على حسب. شوف الالوان، شوف الالوان هذه. شوف يا سلام يا سلام. شوف شوف انواع وايد من الجاكيتات تحصل. شوف هذا اللون، هذا عيناوي. ها شوف العيناوي. لكن هذا سعره ترى ما 35. على كم؟ هذا طال عمرك يطلع ب 51. على 51 درهم وعليه خصم 10% على الفاتورة. هذا للاولاد صار هالجاكيتات. ها شوف شوف. كل شيء. هذا ما جاكيت، ما جاكيت. خلته. هذا الجاكيتات مال البنوتات الصغار اتوقع على كم؟ على 25 درهم. على 25درهم. يا سلام يا سلام. شوف طيب موجودة في طيب. يا سلام يا سلام. رسمه ورا دب مندلوس. شوف حق هذا قسم كامل موجود في الطابق الاول. اي نعم الصيف قرب. اشتاء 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 ابوك دار راسي من شفت الجاكيتات. قسم كامل كله جاكيتات. نعم. والاسعار متفاوتة. ها مرة وش؟ مرة فوق ومرة تحت. ايه يا سلام يا سلام. رسمه ورا. هذا وش جايب لنا؟ لو ما اعرف انت لا ولد ولا حل ما لبس مخش. وش تخاوز مال الاوادم؟ مال المواليد ذي. زين نعرفه مال المواليد، انت ما تعرف تخابر عنا تتاوي، ما تعرف ليه صغار صغار. بس انت ما عندك ولا تصاب على يا ابوي بيو ان شاء الله. متى بيو؟ متى الحول؟ اي من الله خير. انت ابوك يبي يشوف ذريتك. بنشوفها ان شاء الله. ما عليه، شوف هذا قسم كامل خاص بالمواليد. كله حق المواليد وحده. يا سلام، واسعار طيبة وملابس شتوية للمواليد بعد واصله. ويا مرحبا، واسعار طيبة. هذا يوم ياكلوا الفريخات عنك يخيسوا عمارهم. زين حتى لو بغيتوا من هنا نبي تسوافهم كاملة يخيسوا الفعليله. هذا وش جايب لنا؟ لو- ها فطيم وش عندك؟ وش هذا؟ اوفر يا سلام. قول. اوفر اول. هذا مع الفضاء فهد وش اقول؟ في ذاك الفاروق. إيه، جاكيت حق الاطفال ذي. يا سلام، ما جاكيتات حق الاطفال افرول يسموه. أفرول، ها. شوف يا سلام، شوف، شوف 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 شوف. دخل ولدك هنا والله ما يندل البرد وين. ما يريد هذا فيه. شوف ها حق الصغار ها. وايد وايد الوان، كل شيء تشكيلات، ولاد موديلات، كل المقاسات كل شيء اللي موجود. تباها بتحصلها موجودة. يا سلام. روح. طيب هذا وش بعد؟ تقام البنات وين ولا- فحم؟ وين فحم؟ ما وين فحم يا ابوي ما فحم. ها كيف ما نبي ندخن طقم. تقام هيك الفحم عبالي. يا هي شغل. هذا طقم حق البنوتات وحق الاولاد. شتاء. مال شتاء، وايد تشكيلات والوان منهن. كل شيء جايبين فيها حق البرد مرة لا تحاتى طول كل شيء موجود. يا سلام. اظني داينا ولا لنش منقلب ليهم هني. شوف ما كل الملابس الشتوية كلها بتحصلها شتوية. موجودة. مرة حق البرد مجهزين ما مقصرين طول. ها فطيم وش عندك؟ وش هذا؟ اوفر اول. يا سلام. هذا عندهم قسم كامل في الطابق الاول خاص بالعاب الاطفال. وبغيت سياكل عندهم اشكال والوان. شوف السياكل ها. وبغت السيا بعد موجودة فهد. يا سلام. هذا كلهن يمشين على كهرب. وهذا بغيت حق اليهال. مرة اقول لك اولادك هدهم هنا بس وانساهم. وبغيت طول بعوق الدراجات كل موجودة. شيء موجود بس يديك على مخباك انت. مرة بس ها بوكك. سكوترات. كل شيء اقول لك مرة لا تحاتي بس طلع بوكك انت وتعال جيبهم هنا. هذا حق المواليد هالصار كل بعد. شيء الصغار والكبار، سياكل موجودة، ميالس موجودة، كل شيء حتى السداحات كل شيء موجود. وعندك هذا حقها. عرباتها حق الاطفال اذا ما بغيت تشيلهم. وهذا قسم كامل بعد كامل خاص بالمواليد. كله حق المواليد. تنتظر مولود تعال مرة خلص اغراضك كلها من الكرامة. بغيت بعد الزور حد ها حق زواره هاي يستخدم. هذه اللاساتها. اي نعم ها بعد فوق المولعه عن السيله ظني. قسم كامل خاص بالعاب الاطفال. كله حق الاطفال. هذا عندهم قسم كامل في الطابق الاول خاص بالعاب الاطفال. وبغيت سياكل عندهم اشكال والوان. شوف السياكل ها. وبغيت السيا بعد موجودة فهد. يا سلام. هذا كلهن يمشين على كهرب. وهذا بغيت حق اليهال. مرة اقول لك اولادك هدهم هنا بس وانساهم. وبغيت طول بعوق الدراجات كل موجودة. شيء موجود بس يديك على مخباك انت. مرة بس ها بوكك. سكوترات. كل شيء اقول لك مرة لا تحاتي بس طلع بوكك انت وتعال جيبهم هنا. هذا حق المواليد هالصار كل بعد. شيء الصغار والكبار، سياكل موجودة، ميالس موجودة، كل شيء حتى السداحات كل شيء موجود. وعندك هذا حقها. عرباتها حق الاطفال اذا ما بغيت تشيلهم. وهذا قسم كامل بعد كامل خاص بالمواليد. كله حق المواليد. تنتظر مولود تعال مرة خلص اغراضك كلها من الكرامة. بغيت بعد الزور حد ها حق زواره هاي يستخدم. هذه اللاساتها. اي نعم ها بعد فوق المولعه عن السيله ظني. قسم كامل خاص بالعاب الاطفال. كله حق الاطفال. هذا عندهم قسم هذا متخبل صدق. لا تكذبون يوم اقول لكم تخبل. ام بغيت الملابس الشتوية موجودة. كل شيء عنده. ام بغيت العاب الاطفال موجودة. ما مخلي شيء فهد. تنتظر مولود. موجود. تبى وعايد. موجود. تبى اواني. كل شيء مختص في كل شيء هذا المحل مرة وكل شيء. هذا يقول لك بتاع وش؟ كله. بتاع كله هنا. يا ربي انا يلا لا قال اجيب اولادي هنا بسبلوبي 7 ما شاء الله كل واحد لعبه. ها فطيب شارد عن الكاميرا فطيب شارد. مرة نعم يلا ما صور. هذا بغيته معزم على السفر بغيت شنط. يا سلام. عليها شنطه زيادة فوق. مجان؟ صغيرونه. مجان؟ هي وياها. شو على كم؟ على 129 درهم. الشنطة هذه العودة مع الشنطة الصغيرة. هي والبيع. ام بغيت هذا السفر تصلح. نعم. كانك عم معزم عرس تباها حق زهبه. نعم تصلح. تصلح. اللي شلته والذهب المدبل. هذا 104 درهم. على 104 دراهم. شيء بعد ارخص؟ 39. هذا 39. ايوه. يا يا سلام. سلام سلم. يا يا سلام. سلام سلم. قسم كامل خاص بالشنط. كله. ها فطيب شارد على يا سلام. هذا جواتي مالوش فطيم هذه. هذا من البنات واولاد 17 و16. هذا حق الشتاء. هاي الشتاء. هذا 18. هذا على 18 درهم. وانواع وايد موجودة. وهنا هذا عندهم قسم كامل خاص بالاحذيه. الرجاليه، النسائية، الاطفال بتحصلها موجود. شوف طول بعمركم بغيت هذه الجواتي موجودة. ام بغيت هذه الجواتي الرياضية حق المدرسة حق الاولاد عشان يلعبوا كورة موجودة. يا سلام. بغيتها بعد حق السفر وهذا موجود. يا سلام. كلية حق النعل بعد عندهم موجود. والنعل موجودة. وهذا حق الاطفال حق البنوتات، حق الاولاد الصغار تحصلها موجودة. وهذا بغيت هذا. ان بغيت حق مشي يصلح، كل وان شيء. بغيت تحت الكندورة بعد يصلح. تحت الكندورة الوشكه ما هاف هذا جوي. تلبسه على الكندورة بس. تحت يقول تلبسه. إيه. شوف كيف مطورين جهالته وشوف. يا سلام. انا قبل يا لبسونا سلام. كربه. واسعار طيبة. شوف السعر على كم؟ على 20 درهم، لك خصم 10% عند الفاتورة. يعني ب 10 درهم. وخذت لك بدله تعال عند حجي. هذا الجوات الرسمية، ان بغيت هذا الجوات معزم تصير اجتماع عند شركة تلبس كرفته. وين اجتماع؟ هذا مع ذيك المزرعة. يو تقول صار. ايه تقول صاروخ يبي يطير. والله نعم. شوف هذا قسم كامل كله احذية. كله جوات. رجالية، نسائية، اطفال، مال شتاء، مال حر، مال رياضة، كل شيء. هذا وش يصلحنا؟ حق كل شيء. حق ابدأ. دورات المياه. يا سلام. حق السيل، حق كل شيء. ما يغرزن بعد. شوف. قطن يا اخوي، شوف كيف حط ريولك لا بزلاغ ولا غيره. يا سلام. شوف هذه تشكيلات جديدة للشتاء. نعم. رجالية توها واصله الكرامة سنتر. يا سلام. هذا الجواتي مالوش فينا على الطابق الارضي. نعم. كل ما يخص الملابس النسائية موجود في الطابق. موجود في الطابق. شوف الشالات. عشان. يا سلام. شوف حق البرد، هذا ما تعرف عشان ولا برنوس. ما اعرف، المهم انه شوف الاسعار على كم؟ 10 من دراهم. 10 دراهم. وانت السير دري، هي دري وين تطلع لوين؟ لين كم ما اخذت؟ ل 49 درهم. 49 خير. زين. وانواع وايد موجودة في الشارع. نقوا واختار. وبغيت الزلغان معهم انواع واشكال من 5 ل 10 دراهم. شايف هذا 4 على 5 دراهم. وهذا شو طوله؟ يو ما هذا وش؟ تعرفه قلص ولا جراب ما عرفت. طويل هذا. وان بغيت هذه جواتها شتوية على الأشكال كم؟ موجودة على 3 دراهم. على 3 دراهم. يا سلام. 3 دراهم، 3 دراهم. يا سلام. وهذا الجواتها شتوية هذه. هذا كله يلبسونه على شوف على كم؟ على 5 دراهم. 5 دراهم وايد زين. جينا على الطابق الارضي. نعم. كل ما هاف طيم. شال 10 درهم. هذه الشالات على 10 دراهم. يا سلام. هذه له تو للبرد. 20. هذه على 20. طيب هاي للبرد؟ هذا مال بارد مال شتاء. هاي ما هاف طيم. شال. شوف يا سلام. هذه جاكيتاتها ايداد. على كم هذا؟ اشكال 35. هاي نلقى سيايين احنا نسوي كان على انتم ارواحكم ابوي. خلنا نزعل يا ابوي. على المحل هذا. غير هاي المحل ابوي عايش. على 35. شوف الفرو، شوف التشكيلات. يا سلام سلم. على 35 درهم. روح يا سلام. هذا راح المحل قلت. شوف يا سلام. هذه جاكيتاتها. شوف هالجاكيتات. هذا كله هذا جاكيت بعد. ها شوف. يا سلام. شوف التشكيلات. اشكال حق العيد كل شيء. هذا ما حق العيد. ما حق العيد. حق الشتاء. حق الشتاء. غلط يا ابوك. يا سلام. ما بغيت اللون الازرق موجود. شوف. هذا وش؟ هذا وش؟ هذا موديل جديد. زين هذا وين يود؟ الشتاء هذا. هذا ابوك ما يود برد بعد. كاي هذه خاري وكل شيء خاري. انت خل هذا. شوف هنا الموديلات. هنا هي صح. على 20 درهم. صح. على 15 درهم. الاشياء صح. وانواع واشكال. شوف انت يوم تبي البرد تود البرد شوف. يا سلام. تقول دوشك. شوف ذلك لها. هذا صح. هذا تشكيلها. شوف كيف. هذا كله تشكيله حق البرد جديد. يا سلام. يا سلام. شوف. اسميك يا البرد انك مهتمين فيك. مهتمين فيه البرد. والله دوك اللعبة. شوف انواع واشكال من هالجاكيتات على كم؟ على 49 درهم. 49 درهم. على 55 درهم. كل شيء فيه تنزيلات فهد. شوف هذا على كم؟ على 75 درهم. وهذا؟ يا سلام على 65 درهم. هذا صبغته وش؟ شوف هافطين وش عندك؟ هذا تكامل بهرمان. على كم هذا؟ 55. على 55 درهم. يا سلام. 69 درهم. طقم. ما شاء الله. هي فخم. طقم على 35 درهم. 39. 39. يا سلام. شوف هذا في بعد 69. 69. هي ساعة فوق تصير ردي على تحت. كله موجود. كل شيء. شوف واطقم وايد تحصلها موجودة. هذا قسم كامل في الطابق الارضي خاص بالملابس النسائية الشتوية. هذا وش؟ شوف هذا وش؟ شوف يا ربي هذا وش؟ وش يا ربي هذا وش؟ شوف ها. ان بغيت الاحمر موجود، الاسود موجود، كل شيء. كل ما يخص الملابس الشتوية بتحصله موجود في هذا الطابق. يا سلام. يا ابوي لا تسوي لنا مشاكل. ايوه على 73 درهم. شوف وش بعد قحبيه في جوتي. جوتي موجود. يا ربي يا سلام. ما شاء الله هذا شوف على كم؟ على 92. على 73. لكن ثقيل هذا. وخصم 10% على الفاتورة. هافطيم وش عندك؟ هافطيم. جلبيات. يا سلام. يا شوف ابوي الواحد مبين وبيشوف الحريم هنا، ما لازم تصوري كل شيء هذا داخل المحل. هذا الجلابيات المخمل. زين شوف. شوف هاي تشكيلات موديلات جديدة توها واصل كرامة سنتر. 59 درهم. 59 درهم. 59 درهم. وخصم شيء فيهن؟ 10%. اسمي شيف طيب بتسوي. نعم شو مسوي لنا مشاكل. شوف، هذا شوف. والسايق بعدك انت. بس يا ابوي بس. على 30 درهم. على 30 درهم روح. احنا ما نبغى نصور المحل كله، المحل متروس. فطيم. جلبيات. يا سلام. يا شوف ابوي الواحد مبين وبيشوف الحريم هنا، ما لازم تصوري كل شيء. هذا الطابق الاول وش مال الرجال. مال الرجال، هذا الطابق الاول كامل. شوف ان بغيت الشال. ها الشال مع الكمه مع القفازات ماله بكم؟ 29 درهم. شوف الالوان الموجودة. الطابق الاول وش مال ها وش عندك هنا؟ شوف هذا الكرتون هذا إيه. في لبستين اللي هي نفس هذا بنطلون ها ويا الفانيله هاي كم طويل. على كم هذا؟ 35. هيا يا ابوي انتم سووا رواحكم الان اللقياس احنا جايبيننا فهد المرة لا المرة. هذا ربيع صاحب المحل. يا هي لا يا اللي وش جايبيننا؟ ربيع هذا صاحب المحل. شوف هذا انك طقمين على 35 درهم. 35 درهم. يا سلام. ها وش عندك هنا؟ شوف هذا الكرتون. وان بغيت الهودي على 20 درهم. على 20 درهم. شوف سله كاملة. شوف الالوان الموجودة. اشكال وانواع من الالوان. المقاس اللي يبوه بيحصله موجود. بيحصلوه. هاي السلة بعد الهودي تنع كم؟ على 35 درهم. على 35 درهم. هذا 35 درهم. يا سلام. اشكال وانواع بعد. الزيتون عندهم. ان بغيت الزيتوني موجود. موجود. يا سلام. على كم هذا؟ هودي جاكيت. على كم؟ على 35 درهم. على 35 درهم. شوف يا سلام يا سلام. مرة متخبلين خبل. قال خبل متخبلين خبل. ملابس الشتاء كلها جايبين. كلها جايبينها ما مخلين شيء غير الشتاء جايبين. يا سلام. جاكيتات اشكال وانا عندهم. ها جاكيت بلا جنان. يا سلام. هذه الجاكيتات بلا جنان موجودة. ان بغيت شوف الالوان الموجودة. يا سلام. شوف السعر على كم؟ على 55 درهم. هذا وايد زين، هذا داخل في مال سوف، هذا وايد زين. حد ما بيمدح سلعته. كل حد يمدح سلعته. نعم. هذا اللون بعد موجود مال ابيض. لكن خام طيب واسعار طيبة ومسوي لكم خصم على الفاتورة 10%. شوف الالوان، الاخضر الاحمر. يا سلام. هذا يلبس قت هذا مرة هذا زين لو سيف ايش اللي يندس في قلبه هناك بيحش ولا حد يشوفه. هذا شوف ان بغيت شوف هذا الجاكيت الكم الطويل. شوف على كم سعره؟ على 65 درهم. 65. هذا الاخضر. ان بغيت هذا الابيض على كم؟ نفس السعر. على 65 درهم. شوف هذا نفسه 59 55 49. يا سلام يا سلام. والوانها. شوف هذا. هذا ما مخلين شيء، ما مخلين شيء، ما مخلين شيء طول ما يجي. الوان موديلات جديدة كل المقاسات. يا سلام. هذا الجلد. ان بغيت الجلد. جلد. وان بغيت الهودي على 20 درهم. على 20 درهم. شوف سله كاملة. شوف الالوان الموجودة. اشكال وانواع من الالوان. المقاس اللي يبوه بيحصله موجود. بيحصلوه. هاي السلة بعد الهودي تنع كم؟ على 35 درهم. على 35 درهم. هذا 35 درهم. يا سلام. اشكال وانواع بعد. الزيتون عندهم. ان بغيت الزيتوني موجود. موجود. يا سلام. على كم هذا؟ هودي جاكيت. على كم؟ على 35 درهم. على 35 درهم. شوف يا سلام يا سلام. مرة متخبي. شوف شوف على كم هذا؟ هذا على 39 درهم. على 39 درهم. وان بغيت هذا ها. شوف الالوان. انواع واشكال معها. اتوقع على كم؟ على 49 درهم. على 49 درهم. جلد ها. لا تخافوا ينقطع ولا شيء. شوف هذا قسم كامل كله جاكيتات ملابس شتوية رجالية بتحصلوها موجودة في الطابق الاول اول ما تدخل الكرامة سنتر. شوف شوف على كم هذا؟ هذا على 39. بغيت الزوالي. اول زوالي كل شيء عندهم فيها زوالي، عندهم العاب، عندهم قدور، عندهم وعاين، عندهم صياني، عندهم ما مخلين شيء. كيف شوف الزوالي. شوف اشكال حلوة نعم والوان طيبة. حتى خامهن طيب. لا خامهن خلا ما طيب في احد خامهن خفاف عن هوا بيطير والله العظيم. هذا style جديد. style جديد. هي خفاف، قول خفاف. خفاف. هي نعم. شوف وين بغيت هذا النوع موجود. هذا النوع هي هذا. يا سلام يا سلام. هذا شيء ورقة تحته. يا سلام اشكال والوان. وين بغيت هاك الصارها حق مخطف عندك في البيت. نعم. هذا اتصلح حق غرفة اليهال عندك في البيت. غرفة الاطفال. أكيد. هذا السيارات ها. كلها سيارات موجودة. هذا منها ماكس موكس. هذا منها ما اعرف وش هذا. يا ربي لعبه مستوية، ابوك يتراولينا في الليل. والله شوفوا هاي سيارة ما تعرف هذا مع المرور هذا قدموا تراينا وش والله. بغيت الزوالي. سلام. بغيتوا لتقم ها القلصان مال الشاهي. على كم؟ من 15 ل 10 دراهم. من 15 ل 10 دراهم للشاهي وللقهوه. ها. يا سلام. اذا بغيت طال عمرك الدلال مبلشين على الشتاء، بغيتها للشاهي، بغيتها للمندل، شو هذا كلها اتوقع على كم؟ 12 على 12 درهم. هاي يقولك ضد الحرارة 8 ساعات. ها تعال. وهذا قسم كامل خاص بالدلال. شوف شوف دلال. حتى اذا بغيت الجيك تشله معك، هذا ما جيك دله بعد، شوفه واذا بغيت هذا على الشنطة موجودة. تغطى دلال القهوة والشاي عند باب. ها موجودات. ومن تخلص طول بعمرك ماخذ دلال هذا على الاكواب الاستكانات مال الشاي. ها يمك. ست اكواب مع 6 استكانات على كم؟ على 50 درهم. يا سلام. وهنا بغيت الفنايين ها موجودة. شوف الاطقم انواع واشكال من اطقم الفنايين واكواب الشاي بتحصلها موجودة. يا سلام. ها بغيتوا الاطقم، ها القلصان مال الشاهي على كم؟ من 15 ل 10 دراهم. من 15 ل 10 دراهم للشاي وللقهوه. ها يا سلام. اذا بغيت طال عمرك الدلال.